السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلونكم؟ زينين شباب؟ اليوم اجيتكم ويا مقطع جديد من قناة نيكلوديان. شباب، اليوم جبنا لكم اللعبة الجديدة بالقناة اللي هي لعبة البليار. طبعا لعبة مشهورة وماكو احد بالقناة، شنو بالقناة، ماكو احد بالعالم ما يعرفها، واكثر شي مشهورة هاي اللعبة عند الاجانب. ما اعرف ليش عند الاجانب كلش مشهورة هاي اللعبة. فهسه شباب راح نلعب اللعبة وياكم، بس قبل كل شي ما اعرف اللايكات مالاتكم والتعليقات صايرة قليلة، فبعدين راح نحكي هذا الموضوع. يا شباب، وصلت مستوى 13. هسه ما راح تتوقعون، انتم ما راح تتوقعون ايش قد لعبت وايش قد وايش قد وايش قد الا بس لا والله ما صار لي كل مجال يعني اظل العب. بس شلون وصلت المستوى 13؟ لعبت، دخلت بطولات وكلها من الالف ومن الالفين. طبعا شباب نتعرف على اللعبة هسه، ما راح نلعب. اولا تدخل على هاي الزرقة، هاي قاعد اشاوركم عليها، تدخل عليها. مثل ما تشوفون هاي المراكز، هاي المراكز. خل نروح للأخير نشوف يا هو بالأخير. والله هم أعدادهم كلش هواية، تلقاهم بال100,000. فأنا كلش محظوظ، كلش محظوظ. المركز أو المركز الرابع عراقي، المركز الرابع. ماكو عراقي هسه هنا دوام عراق ماكو، أنا الوحيد هنا عراقي. مثل ما تشوفون هذا المركز الأول وحلو، هذا المركز الأول ما أعرف منو، ما يهمني. طبعا أني المركز الخامس. هسه قلت لكم شلون تصعدون، لا تفوزون ولا هاي. هسه أنا قلت لكم شلون تصعدون على المركز الرابع. هاي اللي تربطها بالفيس، يعني أنا ما أريد أربطها. هاي أوه العراقيين، وهذا العراقي شباب، هذا أول واحد 299، ما بقى لي شي بالمية. اوه شوف المحابس، كل المحابس لسه فاتحة بعد، بس المحابس فاتحة. بعدين اقول لكم شنو الأهمية. شوف ال queue مالي يم هاي العلامة قاعد اشوفكم عليها، شوف ال queue مالي. اوه شوف انا يا مركز، واروح حتى الصبح ما راح القى اروح، ما علينا بيه. نروح للعالم، هله شوف العالم انا يا مركز يابا. وشوف هذا اقوى واحد، هذا العالمي. والله ذاك العراقي اقوى مني، فاتح مفاتيح اكثر منه، بس هذا ال queue ماله شوية حلو والله. ما اعرف دولته منين. نطلع هناني، هاي اللي تربطها على الفيس اللي عليه علامة، هاي الشاهد مقطع فيديو يعطونك 15، وهاي ما اعرف شنو هي، هذا اللي ما علينا بيه. بعد الجوة هاي ما علينا بيها، نعوفها والله. اي والله ما بيها اي شي. هاي الرسالة لا تدنا لها دوم، يقولوا لك حمل الالعاب وما ادري شنو، وهاي الكلاوات اذا تريد تحمل الالعاب حملهن. ثاني نجي الهاي، مثل ما تشوف هذا مستواك. طبعا انا واصل لهاي الفضية من من توصل، وهاي الكلاوات ما علينا. هسه نجي هناني الفلوس مالاتي، هذني قاعد عليها الاشارة، هاي الفلوس مالاتي اللي ظاهرة بأعلى الشاشة، هاي الفلوس. وهاي اللي بصفها هاي الذهب مالي هميا. فنجي هسه هذا انا فاتح المحبس هذا والمحبس هذا. فهسه شباب تقولوا لي ها مستوى 13 وفاتح بس هاي المحابس، هاي المحابس تفوز 15 مرة، 15 مرة اللي يعطونك محبس. وهنا الجوائز اذا تدخل السودي وما ادري شنو اذا تغلط، وهاي الكلاوات ما علينا بيهم. طبعا نجي هنا هذا السوق، منها تشتري الكيوات، الكيوات هاي منها تشتري. هذن غاليات، هذن الجوال توصل مستوى، هذن لا مفتوحات. هاي اللي بصفهن بورق، طبعا الورق اللي توصل مستوى اللي يعطونك اياه. هنا ذني تاخذهن بالحظ. هنا ذني عليه دول العالم برا، ما خلينا نشوف، ماكو عراق. اوه، هذا عراق، هذا عراق. هذا الكيوات اللي مشتري هنا كلهن طافيات شحن، طبعا الكيوات على الشحن. هنا اذا ما تريد تربطها بالفيس تقدر تشتري صورة. طبعا انا عاجبني هاي الصورة المختارها هسه. طبعا اذا تريد تتراسل ويا اللي هذا تلعب وياه، تريد تراسلي، تقدر من هنا تشتري كلمات ما اعرف شنو بس بالانجليزي. هنا عندك الصناديق اللي تطلع لك بها ذنيك الكيوات، وهاي تشتري فلوس ب10 مدري بطاقات، والله ما اعرف شنو. هنا هاي الفلوس، طبعا هاي بأي لعبة موجودات. هذا انه ما اعرف شنو همين نتحمل، ما علينا بيهن. هاي تحمل اللي عليها اشارة هسه. وهاي مثل ما تشوفون الضبط، هاي الضبط، هاي هنا الا تربطها بالفيس. نجي هسه هذني هاي اول وحدة تلعب اذا ما عندك شبكة وما هاي تلعب. هذا اللي ما علينا بيهن الثنين، هيك تنزل هاي الا تربطها بالفيس. هاي الجوائز اللي تاخذهن ما علينا بيهن. هاي البطولات حلو، هاي ام الالف، هاي ام 18,000، ام 30,000، هاي لا مستوى 14 60,000. هاي تربطها بالفيس يعطونك 5 اوراق. بس شباب انتم تقولون ليش ما رابطها بالفيس؟ ما احب اربطها بالفيس، تظل تجيني الدعوات وتضوج وما ادري شني. انصحكم لا تربطونها بالفيس، انصحكم. خلينا نوخر هاي، والله ما ادري عاد اريد اشرح لكم.